بانه هو تيقول لك انني سميتي مولاي رشيد وانني من الاسرة العلويه. رغم ذلك دخل الحبس ودوز 6 شهور. هاد الهاك نيوز خاصو يخرج يوضح لينا كيفاش دوز ديك 6 شهور. وانت يا schizophrène، انت السيدة اللي كانت معاك اللي سميتها، اللي كتقول لها انت يا ديك الجزائريه، اش درتي ليها؟ الجزائرية هضرات معايا في الواتساب وعطاتني توضيحات بانك انت وقدمتيها لصحابك. انت قواد. انا مشيت شفتك، ما فيك لا صحه. كما قال الصامبا، انت معوق، انت غير كلب. انت داير ديك السمية schizophrène، قال لك سميتك على كنيتك، واش فهمتي؟ يعني انت غير schizophrène، كتبقى غير معوق ديال بغيتي ال blindé يجي عندك وما تسوقش لك، لانه كيعرفك déjà في الحبس انك كتقلب على شي واحد اللي يدفع لك. اسمع schizophrène، خرجتي معايا للفرغه، انا نخرج معاك للفرغه. قول لي مني جيت انا وداك زكريا اللي كتقولي انت زامل، راجل عليك، راجل عليك هذاك السيد. وسميره شافتو وتزعطات فيه، وهو من الرجولة ديالو ما تسوقش ليها، سمعتي؟ لان راجل، سمعتي؟ على هذا الوقت ديال 3 الصباح هادي، سمعتي؟ قول لينا كيفاش لقيناك. منين مشيتو؟ منين مشيتو عنده؟ بلاتي بلاتي، ناضي حاضي. دابا منين مشيتو عنده لقيتو هاد السيدة اللي سميتها سميره؟ وهاد السيدة سميتها سميره، تصنتي لي اختي. هاد السيدة سميرة هضرت معاها بالليل وقالت لي عافاك اخويا ما عنديش تليفون. قلت لها اختي غنعطيك تليفون، ومشينا الصباح وعطيتها تليفون، وهي اللي استقبلاتنا، تلاقات معانا وداتنا. مني مشينا لقينا schizophrène معوق طايح، النص ديالو مشلول، والسيدة اللي يديها مجروحه. هادشي كنوضح على شي حاجة اللي شفتها. مني قلت لها مالك اختي؟ قلت لها البارح كانت يديك مزيانه، قالت لي لا راه مهرسه بكاس. خرج رشيد الحر تيعترف بان الاخر قال لها خوريني، ما بغاتش تخورو، هز عليها موس، حيدت ليه الموس، ضرباتو بالقبضه الموس، سيد هو يتعوق طاح. قول لنا schizophrène، اش جبتي من تحت من ال coussin، من ديك ال fauteuil تحت منا؟ وجات دابا نجيب لك زكريا ونقول لك شنو جبتي من التحت ديال سميتو. جبتي نص كيلو ديال الحشيش نتايا بزناز اول حاجه، وعطيتيني انا الحشيش. انا ما نكذبش، انا كنقول الحقيقه، وتا هاد السيد يقول الحقيقه. وانا اصلا مشيت عطيتك clé USB وانت كتطلب فيا، وكلشي مسجل عليك، سمعتي؟ schizophrène الزامل، انت اللي غتعاير ليا والديا. انت شوفها والديك بعدا، شوف انت يا كي كنتي كتبيع الحشيش وكنتي كتبيع الفانيد، شوف ربي كيفاش عطاك الصحة. معواق ديال الخلا، يا الكلب يا المجرم، سمعتي يا الكلب؟ انا غنبدا نخرج لامك direct دابا، ما بقاش نضحك معاك، سمعتي؟ اللي قالك با خدام في الفنادق المغربيه، وشوف كيفاش كنتي دابا حالتك انت هي الكلب اللي ما كيتسوق لك حتى واحد. وانت كيفاش كتخرج الصور ديال عباد الله؟ كيفاش كتعطي الصور ديال عباد الله؟ وانا عندي الصور ديال عباد الله اللي كتخرجهم انت هي الكلب. انت باغي تضرب المروان، انا نخرج لامك نصيفطك حتى للحبس يا الكلب. اش تقول يا خويا خدام في المحكمه؟ ما المحكمة تاع باه. انا نوري لامك القانون ديال الحق والقانون، سمعتي يا الكلب؟ انا راه نقي على شكون امك. هذا اللي خدام في المحكمه؟ شكون؟ هاد schizophrène قال لك انا حقا خويا خدام في المحكمه، ما عاد بو حتى la carte nationale. وقول الله لي بعدا يلعن بوك الكلب. ما خديتيش كودات من عند اوبي وان؟ ما خديتيش كودات من بلاتي يا بلاتي، ما خديتيش كود من عند عائشة اكزار؟ ما خديتيش الكود من عند ملاك؟ ها هو عندي انا كلشي مسجل، انا ما تنحشمش. انا نخرج لامك فاس ونخرج حتى التسجيلات يا الكلب يا المدلول يا اللي كتقلب على الصداع. ياك هاد شيكاغو اش قال لك؟ قال لك انت قدمتي لي بنت اختك بغيت تقودها ليا، هو عندي تسجيل. انت اصلا مني دخلتي في ال live خرجتي بنت اختك. على هذاك خوك كون كان كيعرف شيكاغو غيقد يقول هادشي؟ لا، راه هادشي راه خصني نخرجو ونوريه لخوتك يا الكلب باش يجريو عليك حتى من ديك الدار اللي ساكن فيها يا الكلب.